سبايدر مان انقذني سبايدر مان. اي يلا انزل، يلا سبايدر مان. اسمع محمد، دا اقول لك اليوم انت وابنك نسحلكم، لا تتحدانا بسباق السيارات، لان اختي تبارك من هي صغيرة اجيبها هنا تلعب سباق. ما حد يقدر يغلبنا. شوف عباس، لا انت ولا الاكبر منك يقدر لنا. هذا ابني من هو وصغير علمته على الجكساره. ابني اليوم اريدك تشد حالك. دليل يابا، يابا دعيناه كله في راسه. عافية، خلينا نشوف. جكساره. جكسارة لا فارة. يلا الساعة هي تشهد. يلا نشوف. شوف دا اقول لك اذا خسرت تدق شنو قدام العالم بالمول. يلا الساحة هي تشهد. يلا. انا 50 شوف، وما اهتم. بعد ما اوصيك. يلا. هيك اريدك تلبيها على نمره 3. يلا يلا. شوف دا اقول لك اليوم لازم تسبقي، اريدك ترفعين راسي خوش. دلل دلل. ذبيها حق.